تلاقيت مع واحد الشاب قال لي: ولد الخير، بغيت نسولك، بغيت نكون صانع المحتوى، ما عرفت اشنو المحتوى ندير. انا قلت ليه تسنى في واحد الفيديو جديد ان شاء الله انا نهضر لك عليه على حسب الطلب ديالو. انا نهضر لك كيفاش تولي صانع المحتوى. دير الثقة في راسك وحط المنتوج ديالك شي حاجة مزيانه، ما تسبش ما تعيش، وثق في الله سبحانه وتعالى باش تسلك الامور وتكون عندك رضا الوالدين. سير كشف لينا شي بلايص في اكادير، شي جولات في اكادير، شي بلايص مازال ما معروفين، شي بلايص ثاني معروفين، بينهم الناس وعطيهم التعريف لهذيك البلاصة. سير كشف ليهم اكادير وفلا، هذيك القصبة اللي كاينه في اكادير وفلا، وهضر عليها، كاين المعلومات ديالها كلها تما. حفظ هذوك المعلومات وشاركهم مع الناس، وشارك معاهم في كانت الاول les oiseaux. هكا دابا تيقدوها، قال لهم هادي les oiseaux، هضر لهم على التماسيح اللي كاين في تاخدة الدارقه، وهضر لهم على صحاب هذوك الدنفيل اللي كاين في انزا، وهضر لهم ثاني على مارينا، وهضر لهم ثاني اخويا على في كاين ديك سميتها لا مدينة اللي كاينه في بسرقه. كاين بزاف البلايص فكادي خصك تكتشفهم انت وشوفهم وخذ المعلومات ديالهم وشاركهم مع الناس. واخا في الاول ما يطلع لكش الفيديو ما يبقاش فيك الحال، غير خليه هذاك الفيديو وحاول كل نهار دير فيديو جديد شي حاجة ما احسن باش تعرف. خذ واحد الجولة بسيطة في هذاك القطار اللي كاين في اكادير، واحد القطار تيطلعوا ليه ب 15 درهم ولا 260، ما عرفتش شحال يطلعوا فيه، déjà ركبت فيه انايا باش تشوف هذيك الجولة اللي دير على اكادير. ولا طلع تغازوت هذوك ال surf ديال البحر الثمن ديالهم شحال، وكاين بزاف ما يتشاف اخويا العزيز. هذا هو vlog زوين ونقي، وان شاء الله ربي تيسر لك الامور، سلا يسخر عليك ولا يسهل عليك، ولد الخير ام المليح. تحياتي للناس العزاز.